السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ اخباركم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. فيديو جديد ان شاء الله، غادي نديروا دويره في بيم ونشوفوا التخفيضات جديدة اللي دايرين في المواد الغذائية. وفي اخر الفيديو غتشوفوا معايا العروض اللي جابوا هاد الجمعه. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم فيديو ما تنسونيش من لايك والاشتراك في القناه. مرحبا بكم والف مرحبا، واي سؤال كتبوه في التعاليق. مرحبا. كيف ما كتشوفوا دايرين تخفيض في الزيت الرومية والزيت البلديه. بالنسبة لهاد الزيت الرومية عافية ديال 5 لتر ناقصين فيها الثمن ديالها 107 دراهم، كانت 110 دراهم. كذلك ناقصين حتى في زيت لوسيور ديال 5 لتر ثمن 105 دراهم، كانت 106 دراهم ونص، ناقصين في هذيك درهم ونص. كذلك ناقصين حتى في زيت راويه كيف ما كتشوفوا، هذا ديال 5 لتر. بالنسبة لهاد زيت راويه راه خفيفة البنات، المهم تيقضي الغرض. ناقصين فيه بثمن كيف ما غتشوفوا معايا ثمن 97 درهم. كذلك ناقصين حتى في ويلور ديال 2 لتر كيف ما كتشوفوا. البنات الى مازال ما مشاركينش في القناة مرحبا بكم، اشتركوا، ما تنسونيش باللايك للتشجيع. كيف ما كتشوفوا بالنسبة لزيت ويلور ديال 2 لتر ثمن 45 درهم 900 ريال. بالنسبة للزيت ديال عافية ديال 2 لتر كيف ما كتشوفوا حتى هي ناقصين فيها بثمن كيف ما غتشوفوا معايا ثمن 43 درهم، ناقصين فيها ديك 2 دراهم. كذلك دايرين تخفيض حتى في زيت البلدية. بالنسبة لهاد القلعة نور فيها يطرو كيف ما كتشوفوا. بالنسبة لهاد القرعة ديال زيت البلدية بثمن 80 درهم 1600. دايرين تخفيض حتى في مبروكه. بالنسبة لهاد القرعة هذه حتى هي فيها يطرو كيف ما كتشوفوا بثمن 81 درهم، ناقصين فيها 10 ريال 1620. بالنسبة لنيدو حتى هو دايرين فيه التخفيض. هاد نيدو هذا فيه كيلو و200 كيف ما كتشوفوا، دايرين فيه التخفيض، كان ب 2730 ودابا دايرينه ب 130 درهم 2600 ريال. هنا البنات كنذكركم الى مازال ما مشاركينش في القناة مرحبا بكم، اشتركوا في القناة الله يجزيكم بخير، وما تنسوش ليا اللايك واي سؤال مرحبا. كيف ما كتشوفوا ناقصين حتى في الحليب هذا UHT كيف ما كتشوفوا بثمن 8 دراهم ونص فيه يطرو. بالنسبة لهذا الجبن فيه 190 غرام بثمن 12 درهم. دايرين تخفيض حتى في جولي كيف ما كتشوفوا بثمن 300 ريال، ناقصين في هذيك درهم، كان ب 16 درهم. كذلك ناقصين حتى في ايزابيل. المهم هاد الباكيه فيها 3 بثمن 27 درهم، هاد ايزابيل ديال المطيشه. كذلك ناقصين حتى في جولي كيف ما كتشوفوا فيه 125 غرام بثمن 9 دراهم. كاين تخفيض حتى في اتاي هذا ديال الصحراء الشاي تياي كيف ما كتشوفوا فيه 200 غرام بثمن 20 درهم كيف ما غتشوفوا معايا. هذا هو ارخص اتاي تما كاين في بيم ثمن 20 درهم، هذا ديال الصحراء. دايرين تخفيض حتى في اوريو. بالنسبة لهاد الباكيه كيف ما كتشوفوا بالشكلاط الابيض ثمن 22 درهم، دايرين فيها تخفيض. كذلك دايرين تخفيض حتى في هاد السطيله ديال الشكلاط كنت صورتها معكم في الفيديو اللي فات. المهم هاد السطيله البنات دايرين فيها تخفيض، الشكلاط ديالها زوين مجرباه. هاد السطيله تقريبا فيها كيلو، فيها 900 غرام بثمن 30 درهم 600 ريال كيف ما كتشوفوا راه دايرين فيها تخفيض. كانت ب 40 درهم دايرينها دابا ب 30 درهم. بالنسبة لهاد المناديل هادو فيهم جوج انواع، كاين هذا وكاين واحد اخر حتى هو دايرين فيه تخفيض غتشوفوه معايا. بالنسبة لهذا فيه 550 وحده. دايرينو بثمن 8 دراهم ونص، راه كان ب10 دراهم ونص. المهم راه ناقصين فيه، لا هو لا هذا كيف ما كتشوفوا معايا. هذا راه كان ب11 درهم، وحتى هو دايرين فيه تخفيض ب8 دراهم ونص كيف ما كتشوفوا. كيحتاجوا صراحة دابا مع الدخول المدرسي الوليدات. بالنسبة للعروض ديال هاد الجمعة هاد العروض هادو، المهم ما لقيتش كلشي، لقيت شي حوايج لان تبارك الله الناس داو منهم. بالنسبة لهاد المخدات هادو اللي كتشوفوا معايا راه كيمشيو بجوج بيهم كيف ما كتشوفوا، دايرينهم بثمن 50 درهم قطن كيف ما كتشوفوا، فيهم 70 على 45 سنتيم بثمن 50 درهم، كيمشيو بجوج بيهم، جوج مخدات كيف ما كتشوفوا. ورطبين البنات كيف ما كتشوفوا. الناس اللي فايتين واخدينهم شاركونا التجارب ديالكم في التعاليق، كنستافدوا اكثر. وصراحة كنشكركم بزاف على التعاليق الزوينة اللي كتخليو ليا، لهلا يخطيكم عليا. بالنسبة لهذا الجهاز التدليك كهربائي صغير، المهم هذا كديري به ماساج، كديريه بالضو وصافي، كتشارجيه بالضو وكتبقاي ديري به ماساج في البلايص اللي كيكون عندك فيهم الالام او لا الا كيعجبك الماساج. المهم هذه كتبقى تماسي، كدير بحال الماساج. بالنسبة للثمن ديالها 30 درهم كيف ما كتشوفوا، الثمن ديالها 30 درهم. بالنسبة لهاد الماطله هذه كيف ما كتشوفوا الشكل ديالها. المهم هاد الماطله البنات هي راه جابوها اليوم الجمعة، فيها المهم هاد الماطله ديال شخصين فيها 190 على 140 سنتيم، وفيها ديك الطابيه من الفوق اللي كتحمي البونجه كيف ما كتشوفوا بثمن 1300 درهم، 26000 ريال. المهم هذه هي الماطله، وجابوا عروض، غير انا ما مشيتش بكري، صورت معكم غير داكشي اللي لقيت. المهم كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، تستافدوا من التخفيضات اللي دايرين. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش من like الى عجبكم الفيديو والاشتراك في القناة الى مازال ما مشتركيش. مرحبا بكم، واي سؤال كتبوه في التعليق، راه كنستافدوا بزاف من التعليق ديالكم، وانا شخصيا كنستافد من التعليق ديالكم. كنقول لكم شكرا بزاف، شكرا على الكلام الزوين اللي كتخليو ليا، شكرا على اللايكات ديالكم، ومع السلامة حتى الفيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.